بناتنا العزيزات هيك يسوي الاستقبال، اناقه، خفه، غراض مرتبه. في التخم شوف شلون ترتيب، والاهم من هذا البورسلين اللي هو اعلاننا اليوم. انا اليوم في بيت من البيوت الحلاويه، بس اكثر شغله عجبتني هاي الحديقه. شركة الزقوره هي اللي عملت البورسلين الموجود. هذا الشغل قبل سنة ونص تقريبا، قياسات مالته 120 في 120 بورسلين هندي، الجدران 60 و 120 هندي قياسات. عندي دقه واناقه بالعمل. شوفوا اناقة وجمال الاستقبال. 120 في 120 الهندي، تقريبا صار لنا سنة ونص من اشتغله لحد الان، لا قفا عنده لا فطر. الاعلان على البورسلين، بس انا عجبني البيت. باعوا الورد، موضوع الاشجار، اهم شيء الاشجار موجودة حتى لو صناعيه. شوف شلون منطقة جمالية، الغراض اللي بيه هنا قليله، هاي الاناقة اللي احبها. اغلب الناس يخافون يشتغلون الارضية اللوح الكبار، احنا مشتغلين 60 120 ارضية الصحيات. اما هاي ارضية الجراجات فتكون مات وناشف. شنو مات يعني؟ يعني مات قبل لا يعيش؟ ناشف يعني ما يزلق، على مود يصير بيه خشونه. ومن البيت إلى شركة الزقورة للسيراميك بشارع 60. كنا بالبيت شفنا الشغل بيه وجينا المقر الشركة. وبالشركة راح تلقون كل الأنواع والألوان. حبايبي، هذا اللي شفناه بداخل البيت 120 120 هندي قياس، هذا هندي قياس 120 120. شوف تفاصيله ودقة اللمعة مالته واللون. زورونا بالشركة ويا هلا بيكم.